سي علي كشبي، رئيس حسنيه لازاري، مرحبا بك. مرحبا. اليوم كنا في الجمع العام العادي نتاع الجمعية، واش كيف مر الموسم؟ بسم الله الرحمن الرحيم. كما يعرف الجميع ان الموسم مر موسم مزيان، موسم فات من الناحية التقنية ولا من ناحية الفريق كان في المستوى، لان اولى سنة الفريق كيحقق البقاء ديالو في القسم الاول هوات بجهد المجهود ديال اللاعبين ولا ديال الطاقم التقني. من هذا المنبر كنحييه، نحيي على التجربة ديالو، واخا ماشي شي تجربه ولكن بصم البصمة ديالو وبرهن انه مده سنتين انه يكون واحد الفريق ويصعد به العام الاول ويحتفظ به في المكانة مع الثمانية الاوائل في قسم الهواة. هذا الشيء جاب بواحد الجهد الجهيد ديال اللاعبين اللي صراحة تمرنوا في هذا الفريق وبغاو يبينوا الساكنة ديال مدينة وجده انه في الجعبه ديالهم ما كيتقال، وانهم لاعبين عندهم تا هما بليصاتهم، لاعبين اللي فاتوا في الفريق ولعبوا موسم، يعني لعبوا مواسم. كان لاعب فرماس، كان لاعب انس، كان لاعب الغالية، كان لاعب خوي، اللي صراحة كانوا يعني تربوا في هذا الفريق وعطاو البصمة ديالهم وعطاو واحد النداء للتقنيين. هاد اللاعبين عطاو واحد النداء للتقنيين على اساس انهم ما يغلطوش فيهم، وخير الدليل هو المقابلة الكبيرة اللي قامت بها فريقنا لحسنيه لازاري ضد فريق شباب الريف الحسيمي، اللي صراحة اللاعبه عطاو داك الشيء وبينوا انهم فريق كبير وانهم فريق يقدر يعطي الكلمة ديالو ان شاء الله. سي علي، الفريق كان كبير هذا الموسم على مستوى البطولة، مشيتو بعيد في كاس العرش، فئة الصغرى راكم مزيانين، نتائج كبيرة للبطولة الشاطئيه، الفريق سميه كبيرة، ولكن تفاجئنا اليوم ان الامكانيات المادية محدودة. كيبان من بعيد ان الفريق كيخلص اللعابه مزيان، كيخلص مدرب مزيان، كيديبلاسا مرتاح، ولكن تفاجئنا اليوم في التقرير المالي ان عندكم déficit وشي حاجة كبيرة. بغينا نفهموا واش كاين، لان الناس كيظنوا ان حسنيه اكادير كتملك امكانيات، حسنيه لازاري كتملك امكانيات كبيرة. باش يعرف الجميع انني من النهار اللي توليت انا الرئاسة ديال الفريق وانا كنخدم بواحد الطريقة احترافية شبه، ما نقولوش احترافية ولكن نقولوا شبه احترافية. انا من الناس اللي كيامنوا باللاعب باش يوفر له الامكانيات دياله، ولا الطاقم التقني ولا المسائل الادارية ولا التقنية ولا اللوجستيكيه، باش الفريق يعطي الكلمة ديالو ويعطي الحويجه ديالو. النجاح ديال هذا الفريق هو ان الفريق متكامل، فريق اسره واحدة، فريق اللي عنده كما نقولوا الابواب ديالو مفتوحة، فريق اللي ما عنده حتى شي مشكل، فريق اللي كما نقولوا شوكات ادي كاع الفريق، فريق اللي صراحة عطى كما نقولوا واحد البصمة دياله وعطى واحد النجاح الكبير اللي راه يحققه بالجهد الجهيد، لا ديال اللاعبين ولا ديال كما قلت ولا ديال المسيرين ولا ديال الا بغينا نقولوا حتى والدين اللاعبين. والدين اللاعبين من الناس اللي كيعاونوا هذه الفرقة. نعطيك exemple، قمنا بجوج ديال ثلاثة ولا اربعة ديال الاجتماعات ما لقيناش شي مشكل، طرقنا للعائلة ديال فرماس، الترحاب كبير، الماكلة مزيانه، الباب مفتوح، الاب السي عكاشة كيعانق في اللاعبين، كيعانق في المكتب المسير، من الناس اللي كيما نقولوا الكلمة ديالهم دايزه في الحسنيه. مشينا لعائلة سيمو كذلك، دقينا الباب، الدار مفتوحة كما نقولوا، درنا الاجتماعات ديالنا، درنا ديك الطريقة ديالنا العصرية ديال الوجاده كما عرفوها بالناير. يعني كما قلت لك الفريق باش راه ناجح بهاد الناس، ما كنخدمش راسي، كاينه عائلة، كاينه عائلة. فريق الحسنيه الا بغاو يعطي من هذا المنبر، الا بغات الجماعة تخليني نكتبوا نادي عائلة اللاعبين، نادي اللاعبين، نادي عائلة وجده، نديروا لها عائلة. حنا ماشي فريق، حنا عائلة. وهذا الشيء قلت لك راه كثر، لان قلت لك هذه مده ديال 7 سنين 8 سنين ملي قبلت انا الرئاسة، وهاد الديون كتراكم عليا. دابا عندي هاد الديون ديال 77 مليون. نتمنى باش هاد المسؤولين يدير واحد الالتفاته لهذا الفريق، ونشكروا السي موسي اللي اليوم الجمع العام كان فايل خير علينا، لان يمكن الوسيلة ديال النقل من شهر 12 غادي تنحل، وغادي نوعد الجمهور ان شاء الله الرحمن الرحيم باش الحسنيه ما تطيحش. وما هذا المنبر كنقولها وعاود نقولها وتحمل مسؤوليتها، والحسنيه باقية تلعب بولادها. راه واخا الناس بدات تستريني وتجيب لعابه على برا، حنا لعابه عندنا ديالنا، واللاعب ما عمرو ندير معاه شي عقد، اللاعب عندي عقد ديالي هي الكلمة معاه، واللي بانت له شي حاجة خير الحسنيه له الاختيار وله الحرية. حنا كاين هنا مشكل بالنسبة للجماعة الترابيه، هو ان ما كانش معايير معقولة في الميناء نخصها للفرق الرياضية. وكان كاين contrat d'objectifs. الحسنيه ديال لازاري هي اللي كانت نتائج كبيرة هذا الموسم. Normalement خاصها تعطى لها على حساب ما حققت هذا الموسم، ما يكونش منح هزيلة ضعيفة بزاف اللي ما لا تسمن ولا تغني من جوع. كما قلت لك انايا، المنح ديال الجامعة ولا المنح ديال الاخر ما غاديش نقدر ندخل فيها لان ما عنديش السلطه. حنا كما قلت لك عندنا مناضلين. ديما نمشيو. حنا عندنا اخوان كيساهموا في الفرقة وكيسلفوا بهاد اللغه، كيسلفوا، ما كيعطيونيش، كيسلفوا لي وكنسير الفرقه. الجماعة راه كتشوف فينا، الجهة كتشوف فينا، المجلس الاقليمي مشكور، اول مرة يجي رئيس المجلس الاقليمي ويعطي المنحة ديال تاع 20 مليون للفريق الحسنيه، وحتى هو كيقول لك بلي المنحة راه قليله عليكم، غادي العام الجاي نزيدكم. حنا راني قلت لك الا لقيت اللي يعاونني باش نخلص الكريدي ديال الحسنيه تاع 87 مليون وشاطرك واعطيك عهد من هذا المنبر ان الحسنيه غير العام الجاي تلعب مع اربع الاوائل ان شاء الله الرحمن الرحيم. بالتوفيق سي علي. شكراً. بالتوفيق، شكرا. شكرا.